يا واحد السلام عليكم، اش كتعاودوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الله يدخل علينا رمضان بالصحة والسلامة والهنا وما كنتمناو ان شاء الله يا ربي. هنا الكبيدات ديالي غادي نشارك معكم الطلبيه ديالي اللي وصلت لي من الشركة ديال اوريفلام. وقبل ما غادي نبدا نهضر معكم شوية غادي نقول لكم اي وحده بغات تشارك في اوريفلام وبغات تخدم على راسها، البنات بزاف ديال البنات اللي ما عارفين شي اوريفلام راه فيه واحد ال salaire اللي هو خيالي يا البنات، ال salaire اللي حتى شي وحده ما كتحلم تشدو وهي جالسة في دارها حدا وليداتها. الا كنتي تاتينا طموحه وباغي تخدم كنقول لك مرحبا بك ال groupe ديالنا، ال groupe اللي هو متماسك، ال groupe البنات اللي كنعاونوا بعضتنا وكنمكلوا اليد بعضتنا حتى كنوصلوا لل salaire ان شاء الله يا رب. المهم البنات الا كنتوا باغي تقيدوا معنا في ال groupe اللي انا فيها، دائما اي فيديو كنزلكم على اوريفلام راه كتجبروا الرابط واتساب، الا كان في الفيسبوك كتجبروه في او فوق الفيديو، الا كان في اليوتيوب كتجبروه في اول تعليق كاين تما الرابط ديال ال groupe ودخلوا ومرحبا. الا كنتوا ناويين تخدموا نتوما وتطولوا من راسكم كنقول لكم مرحبا بكم. ودابا هنايا غادي نبدا نشارك معكم الطلبيات ديالي. كما كتشوفوا البنات هنايا عندي واحد الطلبيه، هذه الشخصية ديالي فقط البنات. نهار اللي بديت في اوريفلام وانا كنتقدر راسي داكشي اللي انا محتاجه الصراحة، داكشي انا اللي ما كنت يا البنات كنحلم يكونوا عندي قبل ما نبدا في اوريفلام. الحمد لله يا ربي اوريفلام حقق لي بزاف ديال الحاجات وبرعت راسي يا البنات بزاف ديال المنتوجه ديال اوريفلام، شي حاجة اللي واعرة البنات، شي حاجة اللي هي bio، شي حاجة اللي هي مخدومة فقط من نباتات البنات. وبالنسبة للبارفان تقريبا جميع بارفانات الحمد لله بديت كيكونوا عندي في داري البنات. باقي ان شاء الله غادي نشارك معكم. صراحة علاش ما بغيتش نشارك معكم هاد الشيء اللي كنجيب من الاوريفلام وشنو عندي وشحال من حاجة عندي، غير لان باقي ما عنديش شي بلاصة مرتبه فيها البنات هاد الشيء هذا باش نشاركو معكم. عرفتوا شنو عندي ديال المنتوجات البنات الحمد لله. اي حاجة بغيتها، اي حاجة بغيت نعملها نعدل بها وجهي او كريمات ديال اليدين وديال الرجلين وديال الجسم وبارفانات الحمد لله. وحاجه ثانية هي حاجة الثانية البنات بحال اللي قلتكم ماشي غير التجميل، حتى القشوع البنات، حتى الكوزينة ديالك راه غادي تبرع معاك. هنايا كتبرعك اوريفلام بالمنتوجات ديالها. وحاجه ثانية هي كتبرع حتى الكوزينة ديالك. وحاجه الثالثة البنات هي كيكون عندك واحد ال salaire اللي ما كنت حتى شي وحده كتحلم به، حتى شي وحده، انا وحده منهم البنات الحمد لله. راه انا بديت كنحقق نوصل لل salaire. بديت البنات في الشهر الاولاني جربت حظي والحمد لله كاين واحد المفعول اللي هو كبير، وشهر الثاني كذلك، والثالث كذلك، والرابع البنات انا وصلت لل salaire الحمد لله يا ربي بالمجهودات ديالي ومجهودات البنات اللي معانا في ال groupe والاخت اللي دخلتني معاها في ال groupe وعملنا اليد في اليد والحمد لله. وبديت كنوصل. كنقول لك تنتينا الا كنتي بحالي ندخل وجرب، جرب حظك وتشوف ربما غادي تستمر في الخدمة وغادي تعجبك البنات. المهم هذا هو جهدي عليكم. وفوقاش ما توصل لي la commande ان شاء الله وغادي نشاركها معاكم. اي la commande توصل لي غادي نشاركها معاكم وغنبدا نهضر على اوريفلام. ما غنسكتش على اوريفلام لان البنات انا بيدي كنت بحالكم، كنت كنشوف الاعلان اوريفلام والله ما كنثيق، غير كنسمعو كنقوزو ما كنتسوقلوش، كنقول هادو عا كيخربقوا، هادو غير كيعملوا الاشهار، ولكني لا والو البنات والله الا دخلتوا الاوريفلام تتصدموا. انا بيدي دخلت وتصدمت بحال اللي كنقول لكم في اي فيديو. اي وحده بغات تخدم الرابط كاين في اول تعليق في اليوتيوب. بالنسبة للفيسبوك غادي تجبروه في الفوق ديال الفيديو. وكنقول لك مرحبا بك البنات. البنات شوفوا هاد السخان، شوفوا هاد السخان واعر، اش غنقول لكم كيحمق البنات والله باقي حتى ما استعملته. اي حاجة كتجيني من اوريفلام كنخليها لواحد جهة، ومن بعد ان شاء الله غادي نعمل لكم واحد الفيديو اللي. À part البنات بوحديتو ان شاء الله. المهم كاين بزاف ما يتشارك معكم، كاين بزاف البنات، غير بلاتي شويه. كاين شي امور في الحياة ديالي خصهم يتقدوا، كاين شي امور في الحياة ديالي خصهم يتبدلوا ان شاء الله يا ربي، وغادي نشارك معكم كل شيء. وهنايا كنشارك معكم الكتالوج اللي كتصيفطنا اوريفلام كل شهر ملي كنكونوا كنتقداو، كتصيفطنا الكتالوج البنات. يلا حبيبات ديالي، ان شاء الله يا ربي نتسناوني في الفيديو اللي ماجي. bye، مع السلامه.